اليوم اخوتي وخواتاتي جبت لكم الحل اللي غادي يهنيكم نهائيا من السعال ومن الكحه، وكذلك الصدر الا عندك عامر، وكذلك وليداتك الا عندهم الصدر عامر وكيتخنقوا في الليل وما كينعسوش. ها هو الحل اختي جبتو لك بين يديك. ما غتبقاي تشري لا ادويه من الفارماسيان، ما غتبقاي تشري لا ليك ولا لوليداتك ولا لمولادارك. ما عليك غير تجربي هاد جوج الوصفات وغترحميني عليهم خوتي، وغادي تشكروني عليهم لانه انا ما تيخطاونيش نهائيا. فضلا وليس امرا خوتي، كيف ما انا ما كنبخلش عليكم باي حاجه كنعرفها، حتى نتوما ما تبخلوش على اختكم سناء باللايك، وكذلك بارطاجوه مع الناس اللي عندهم هذا المشكل هذا. السلام عليكم خوتي وخواتاتي. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه. كيف ما شفتوا الجو تبدل وليداتنا الان، وكذلك حتى حنايا ولينا كنمرضوا بالزكام، وكذلك الكحه والسعال والصدر تيعمر لينا. وهانا خوتي جبت لكم الحل اللي غادي ترحموني عليه فاش غادي تجربوه اليوم اخوتي. هاد الوصفه هذه اللي جبت لكم ممكن تستعملوا فيها الليمون او تستعملوا فيها البرتقال. لو حبذا كاع استعملتوا فيها البرتقال. هنا هاد الاضافه اللي ضفتها البنات القرفه، شكون هما الناس اللي غادي يضيفوها؟ يضيفوها الناس اللي ما عندهمش الضغط، لانه القرفه مع الليمون او البرتقال كتليق للناس العاديين، يعني اللي ما عندهمش الضغط. يعني انا عطيتكم الوصفه وعطيتكم لما تصلح ولما ما تصلحش. هنا البنات ضفت كذلك كيف ما شفتوا ضفت القرفه على الليمون، وكذلك غادي نضيف هنايا جوج حبات ديال الثوم، غادي نفرمهم مزيان. الناس اللي عندهم الضغط ما يديروش القرفه اللي هي الطالسين، يديروا فقط الثوم مع البرتقال او الليمون. صافي غادي نحكوا هاد العناصر كيف ما كتشوفوا، نحكوا الثومه مزيان وغادي نخلطوا العناصر مع بعضها وغادي نخليوها تطلق، يعني تجانس لي على الاقل واحد ساعتين. وهنا البنات الا بغيتوا تضاعفوا يعني الكميه، مثلا الا كنتو الاب والام والاولاد حتى هما عندهم هذا المشكل هذا وبغات تضاعف الكميه، يعني ديري كميه كثيره ديريها فوقاش البنات غادي تشربوا هذه الوصفه. من بعد ما نخليوها ساعتين ترقد غادي نشربوها بالليل فاش نكونوا غاديين للنوم. غادي نصفيو هذه الوصفه هذه، غنصفيوها في كاس ديال الزاج ونغطيوها ونخليوها حتى نكونوا خالدين للنوم ونشربوها حنا وليداتنا اللي عندنا هذا المشكل. عند وليداتك هذا المشكل ديال السعال والصدر عامر، اعطيه هذه الوصفه هذه وغترجعي ترحميني عليها. الان اختي الكريمه غادي نعطيك الان نحضر معاك وصفه للدهن. هاد الوصفه هذه اللي كتليق ولوليداتك واي واحد عنده هذا المشكل ديال السعال وعنده الصدر ديالو عامر. غادي تجربي هذه الوصفه هذه اختي وغادي ترحمي لي يا والديا. هادشي حنا اللي كنبغيو اكثر من عندكم هي رحمه الوالدين. هنا البنات كيف ما شفتوا درت نصف كاس ديال الزيتون، ولكن الا كنتو مثلا العائله كامله عندها هذا المشكل هذا يعني ضاعفوا الكميه باش تكفيكم الخلطه. هنا كيف ما شفتوا خوتي ضفت الاضافه الثانيه اللي هو الزعتر، يكون بلدي اصلي، هانتوما يحكيتو مزيان تمايا. وكذلك الاضافه الثالثه اللي هي الثوم، غنضيف جوج دروس ديال الثوم غادي نحكهم مزيان على الخليط ديالي. هنا قبل ما نحك غادي يعني نحرك العناصر مع بعضها وغادي نحك الخليط ديالي مزيان نحك الثومه. يعني راه ما نقولش لكم البنات، راه هاد الوصفتين اللي عطيتكم راه ما غاديش يعاودوا يخطاكم نهائيا، واي واحد عنده هذا المشكله وعطيتوا ليه هذه الوصفه هذه غادي يرحم لكم الوالدين وغادي يدعي معكم. لانه راه الانسان فاش تيكون تيكح بالاخص في الليل، راه في الليل فاش كتشد شي واحد كتشدو الكحه راه ما تينعس ما تيشوف الناس. اللهم البنات جربوا هذه الوصفه وعطيوها في سبيل الله، راه اللي دعا معكم واللي دعا معايا راه غادي ناخذوا الاجر لا انا ولا نتوما. في هذا الاثناء البنات كضفتها في واحد الوعاء اللي خاصه انا مخصصاه فقط للوصفات ومخصصاه فقط لهذا الشيء ديال الاستعمالات اللي كنستعمل في الدار ديال الوصفات. هنا ضفت واحد الاضافه، علاش؟ لانه هذا الخليط اللي فيه الزيت غادي نوضعه فوق النار وما بغيتش زيت الزيتون تحرق ليا.
يعني ضفت ليه واحد ربع كاس ديال الماء. علاش؟ باش فاش يطبخ ليا دوك العناصر ويتجانسوا مع بعضهم ما تحرقش ليا الزيت، فقط هذاك الماء اللي غادي يتبخر وتبقى ليا الزيت كما هي، يعني ما غضيع ما يوقع ليها حتى شي حاجه. هنا البنات راه خليت يعني مرحله بمرحله كنوريها لكم، ما بغيتش ندير تسريع باش تشوفوا انه في هذه الاثناء الزيت باقى والماء فقط هو اللي كيتبخر، لانه الا ما درناش ديك الاضافه ديال الماء راه الزيت غتحرق لينا وما غاديش تبقى نهائيا وغتولي سامه. يعني راكم عارفين زيت الزيتون الا وضعناها فوق النار بوحدها كتولي سامه، هنا لا. صافي هنا كيف ما شفتوا كيطبخ ليا مزيان حتى تبخر ليا هذاك الماء اللي كاين في هذا الوعاء هذا. هانتوما يا الزيت هذا الثوم حتى هو طلق ليا، الزعتر حتى هو طلق ليا، يعني هذاك الشيء كامل تجانس مع بعضه. وهذا الشيء اللي انا بغيت، يعني ما بغيتش نسرع عليكم باش تمشيو حتى نتوما مرحله بمرحله. صافي هنا خوتي في هذه الاثناء هذه جيت باش نوضعها، يعني وضعتها هنايا على ما تبرد شي شويه باش غادي نوضعها في واحد القنينه اللي غادي نحتفظ بها، اللي انا اصلا حاليا هذه الوصفه هذه كنوجدها في الايام البرد وما كتخطانيش نهائيا، لانه بنتي كتمرض يعني في هذه الايام ديال البرد مرضات ليا المرضى الاولى، والحمد لله لقات عندي هذه الوصفه هذه والان انا عاوتاني صوبتها وغادي تبقى عندي ان شاء الله. حتى هي البنات هذه الوصفه هذه راه يعني راه بسرعه كتسالي، لانه راكي كدهني للاطفال ديالك الصدر ديالهم وكدهني لهم الصدر من القدام ومن الوراء. انا غنشرح لكم بالتفصيل. هنا البنات غادي نضيف هذا الزيت هذه مع هذاك الخليط كامل، ما غاديش نصفيه. ها نتوما غادي ندير ديك الاضافات باش يزيد يرقد ليا وترقد ليا العناصر مع بعضها. هانتوما كيف ما كتشوفوا في الصوره هكا غادي ديروها البنات وتوضعوه في شي اناء ديال الزاج. انا كنأكد باش ما كيتاكسدش وكيبقى المفعول ديال ديك الزيت ما كيضيعش. صافي غادي نسد القنينه البنات، خليها بعدا تبرد وغنسد القنينه وغادي نوضعها في مكان مظلم اليوم كامل، نخليه في مكان مظلم اليوم كامل. وفوقاش هاد الزيت هادي نستعملوها، غادي نستعملوها بالليل البنات فاش يبغيو الاطفال ديالكم او نتوما او الزوج ديالكم او الام ديالكم، يعني اللي عنده هذا المشكل دهنوا ليه الصدر من الامام وكذلك في الظهر، يعني المكان اللي مقابل للرئتين، يعني تما ادهنوا مزيان. وفاش يعني هاد الزيت هادي فاش تبغيو تدهنوا ليه يعني دهنوا بها دفيوها شويه، غير شي شويه تدفى، يعني ما ديروهاش وهي بارده. دهنوا بها الاطفال ديالكم او نتوما. صافي وغادي تلبسوا حوايجاتكم مزيان وغادي تدخلوا في الفراش ديالكم وما تعاودوش تخرجوا من الفراش ديالكم. علاش البنات كنزيد نهضر وكنزيد ناكد لكم، راه الا ضربكم البرد على هاد الوصفه والوصفه الاولى اللي تكونوا شربتوها راه بحال الا كتخبوا الماء في الرمله. ضروري ومؤكد انكم ديروا هذا الشيء، ولكن تكونوا ساليتوا، يعني تكونوا تعشيتوا، تكونوا قضيتوا الاغراض ديالكم، يعني فاش غتدخلوا الفراش ديالكم ما غاديش تعاودوا تخرجوا منه حتى الصباح. صافي والبقيه ديال الخليط ديالكم غادي تحتفظوا به في مكان يعني عادي، لانه ديجا احتفظنا به في مكان مظلم وعطى المفعول ديالو. كنتمنى خوتي الوصفه تنال الاعجاب ديالكم، لا الاولى ولا الثانيه، وما تبخلوش على اختكم سناء باللايك. ومع السلامه الى فيديو قادم باذن الله.